توجه سره ان شاء الله دا موږ اخر ململ او توجه سره چې کوم دي موږ د تلاوت وورو څنګه چې موږ اورېدل چې د مصر چې کوم دي قاری عبدالباسط صاحب څنګه خپل تلاوت کوي نو الحمدلله د مصر هغه نن موږ سره دلته کې په دې محفل کې ناست دي ډېر په جذبې سره ان شاء الله داد ورکوي یو مالا یو جواب راکړي نعره تکبیر نعره تکبیر عظمتی قرآن عظمتی قرآن نعره تکبیر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة ما شاء الله ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة بارك الله. فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية بارك الله. إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية ما شاء الله. ما شاء الله. وقالوا أحسنت يا شيخ، أحسن، بارك الله. ما شاء الله. قل بلاغكم يا قليل والآخرة خير لمن اتقى قل بلاغكم يا قليل
يقولوا هذه من عندك ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك أرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد ما شاء الله بارك الله في صوتك في عمرك يا شيخ أحسنت يا شيخ ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله
من يطع الرسول فقد ما شاء الله. اللهم زد فزد. ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا الله يكون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل اللهم زد فزد ما شاء الله. حياك الله. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ويقولون فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله. ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. الله الله. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى
اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى ما شاء الله بارك الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى ما شاء الله. سيذكر من يخشى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ما شاء الله. مالك يوم الدين إياك نعبد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن
جزاكم الله خيرا، أحسن الجزاء. أحسنت يا شيخ.